هيلة هيلة، ولك ليش هيك ما يصير معي ليه؟ ولك قلت طلع ارهابي، ولك بكره بدهم يجرجروني على غوانتنامو. معقولة انا اللي كنت معزي وما احبس انحبس واتعذب؟ ما بقدر اتحمل، لا لا ما بقدر اتحمل. ولك احسن شيء قوص حالي وانت بدي قوص حالي. ولك ها لا بس اذا قوصت حالي هيك بتوسخوا البرادة. بالله ما تعبزة، احسن شيء هيك طلقة هيك وحيدة في القلب تريحنا. لا بدي قوص حالي في القلب، هيك بتتم احسن. واحد، اثنين، ثلاثة. لك أنا ليش معصب كل هالقلب؟ بجوز متوتر، يعني بجوز إذا نمت وفقت شوف الموضوع من زاوية مختلفة. مزبوط والله. لا لا بدي غير وجهة نظري، أبدي انتحر. بجوز هيك إذا خفيت لي شوي فيق وشوف العالم بشكل أفضل. معي حق، برافو عني. أحسن شي نام نام. يلا نام تشوف، نام نام.